اللي العلم بيتكلم عنه، لا ده في معاني ايمانيه يعني. فما نستبعدش ان بيته يحرق وما يحسش ان بيته اتحرق. ف نرجع بقى تاني للخشوع بقى. فالخشوع اول ضد شرعي يعني للتشتت. فالله عز وجل امر بالخشوع في الصلاه ونبه على معان بها تحصل الخشوع. فاحنا كان السؤال ايه اسباب التشتت؟ يعني وهذا صراط ربك مستقيما. احنا التشتت عاوزين نقسمه لحقبتين من الزمان. يعني حقبة ما قبل الشاشات وحقبة ما بعد الشاشات. وليه بقول الكلام ده؟ لان هو احنا ليه حلقة التحرر من التشتت؟ هو التشتت يعني لو سألت سؤال دلوقتي، هو التشتت ده يعني شيء حادث؟ يعني مثلا لغاية 1990 كانت الناس ما بتتشتتش، وبعد 1990 الناس بدأت تتشتت. انا بقول اي سنة يعني. هو مش كده. التشتت ده موجود من زمان، وفي زي ما قلنا نصوص شرعية اصلا. لكن هو ايه اللي حصل؟ هو حصل زي ايه يعني، زاد زيادة مجنونة مع ظهور الشاشات. فبقى سمة للعصر اللي احنا عايشين فيه. فلما نيجي نتكلم عن أسباب التشتت، فلازم برضو نقسم الأسباب بهذه القسمة. يعني أسباب ما قبل الشاشات كان في أسباب للتشتت وموجودة لغاية دلوقتي، موجودة لغاية دلوقتي يعني ما اختفتش. ونفرد بقى كلام عن أسباب التشتت الحادثة اللي هي خلت التشتت سمة للعصر اللي احنا عايشينه ده. فهنتكلم في الجزء الثاني عن التشتت لأسباب تقنية، لأسباب الحياة الرقمية اللي احنا عايشينها دي أدت لتشتت من نوع آخر، أو يعني بقى في زيادة كده بيسموها اكسبوننشال، يعني حاجة زيادة مهولة. فهي أسباب التشتت. أسباب التشتت هنلاقيها موجودة في القرآن. يعني تعالى كده نستنبط الأول من القرآن، من النصوص الشرعية، ايه اسباب التشتت في الشرع، يعني قبل ما نعمل عقولنا بقى. في آية عجيبة جدا دلوقتي. الصلاة، لما اجي اقول لك ايه صنو الصلاة؟ صنو الصلاة الزكاة. الصنو اللي هو ايه؟ الحاجة اللي خارجة كده، يعني كل ما تلاقي صلاة تلاقي جنبها كلمة زكاة. في القرآن كله كده، اقيموا الصلاة واتوا الزكاة. تلاقي الزكاة دايما ايه؟ لازقة في الصلاة. ايوه. والزكاة صنو الصلاة على طول كده في القرآن، تلاقيها ايه على طول معاه. في آية عجيبة ربنا سبحانه وتعالى يفصل بين الصلاة والزكاة. ومعنى هنا يعني غريب جدا. سورة المؤمنون، قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون. كنا متوقعين والذين هم للزكاة فاعلون. الصلاة زكاة على طول يعني احنا مغمضين. لا، الذين هم في قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون. ايه اللي دخل اللغو في النص؟ فصل بين الصلاة والزكاة بآية. أول أمر مشاهد هنا أو ملاحظ إن هنا لما ربنا اتكلم عن الصلاة ما اتكلمش عن إقامة الصلاة، هو اتكلم عن معنى الخشوع في الصلاة. يعني لما الصلاة بتلزق في الزكاة بتلاقي أقيموا الصلاة وآتوا الزكاة. هنا ربنا سبحانه وتعالى تكلم عن معنى خاص في الصلاة وهو الخشوع. ايوه. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون. فبعدها على طول قال لك والذين هم عن اللغو معرضون. فلعل من المناسبة والله أعلم إني هذه تؤدي إلى تلك. اللغو يؤدي إلى عدم ترك الخشوع. اللغو، ترك يعني لو أنت انشغلت باللغو دخلت صلاتك ولا خشوع لك. المعنى ده يعني هذا المعنى اللي هو ان اللغو يؤدي الى يعني فقدان الخشوع، تكلم فيه العلماء. يعني ابن القيم وغيره تكلموا على فكرة انطباع الصور في القلب. اتكلموا عن الفكرة دي، فكرة ان وانت في حياتك ماشي في حياتك فبتشوف دي وبتسمع دي وبتعمل، بتخش الصلاة وقد انطبعت كل هذه الصور في قلبك، تبتدي تستحضرها في الصلاة. صح. ففكرة ان انت سايب نفسك للغو ده ما تجيش تقول لي فين الخشوع. وخلي بالك هنا العلاقة يعني هي علاقة عجيبة شوية، ان هو
عندنا في هندسه بيدرسوا حاجه اسمها ايه الكوزن افكت، اللي هو ايه السبب وايه المسبب، يعني مين اللي بيؤدي لايه. ساعات بيبقى في حاجه بنلاقي ايه دايره مغلقه كده، يعني ده يؤدي الى ده وفي نفس الوقت ده بيؤدي الى ده برضه. يعني ايه؟ يعني لو ربنا من عليك بالخشوع في الصلاه وتذوقت حلاوه الصلاه هتترك اللغو. عزفت عن اللغو، مم. مش هتلاقي فيه متعه. صح. طيب انا عاوز اخشع في الصلاه، نقول لك هتعمل حاجات منها انك تعرض عن اللغو. يعني دي ايه دايره كده، يعني تلاقي ده بيؤدي الى ده وده بيؤدي الى ده برضه. ايوه. لكن احنا خلينا في المعنى اللي احنا عاوزين، يعني انت عاوز ما تتشتتش في الصلاه، اللفظ بقى التشتت. طيب يعني اعمل ايه؟ يعني اركز. قلنا بقى لا، هنسميها خشوع، هنا هنسميها خشوع. مهم. فربنا سبحانه وتعالى قال لك اهو، عاوز تخشع في الصلاه، عاوز اخشع في الصلاه. من اول الاسباب انك تبعد عن الملهيات، تبعد عن اللغو في يومك، هتخش في صلاتك خاشع. وده احنا بنشعره بقى، يعني لما تيجي تقول، لما اجي اقول لك انت ليه انت بتشهد في صلاه، يقول لك والله انا دخلت الله اكبر من هنا، قعدت افكر في كذا، وقعدت والفيديو اللي شفته عن مش عارف ايه، وصوره الاكله اللي مش كله يجي قدام عينيك. طب انا هتخيل ان احنا يوم او اتنين او اسبوع او شهر ما شفناش صوره المش عارف ايه ولا فيديو الايه ولا بص انا برضو اتسحبت لناحيه الايه الديجيتال لايف، لان هو ده اللي احنا عايشينه. مم. انا كنت يعني عاوز اركز ان ما اجيبش خالص كلمه يعني حاجه فيها حاجه رقميه. بس هي دي حياتنا. هي دي حياتنا، بس زمان كانوا ايه بقى؟ يعني الحاجات كانوا بيشوفوا ايه؟ يعني الواحد عمال يفكر يعني هو ايه اللغو اللي كان يعني بيتشاف؟ كان الانشغال بمجالس السمر يعني اقصد بالنسبه لنا والتجارة يعني دي مجالس الاولياء. فابن القيم ليه كلام في كده. ابن الجوزي مثلا ليه برضو اثر في حته كده، اللي هو بيقول ايه، كان بيتكلم عن حاله في صيد الخاطر، انه لو اختلط بالناس، احنا هنتكلم عن العزله كمان شويه وترك الخلطه، لكن هو بيتكلم عن حاله لما بيختلط بالناس بيحصل له ايه. فمين الكلام اللي قاله؟ قال وانتقش في القلب ما قد رأته العين، وفي الضمير ما تسمعه الأذن، وفي النفس ما تطمع في تحصيله من الدنيا. وبعدين قال شويه كلام، يعني ايه؟ بيقول لما بخالط الناس بينطبع في القلب ما رأته العين، وفي الضمير ما سمعته الأذن، وفي النفس ما تطمع في تحصيله من الدنيا. وبعدين يتكلم شويه كلام، وبعدين راح قايل ايه؟ فإذا عدت أطلب القلب لم أجد. طب سبت بقى مخالطة الناس ورجعت عاوز أطلب قلبي بقى، عاوز أدخل الصلاة ألاقي نفسي خاشع، ما بلاقيش قلبي. هو مش بزرار. ابن الجوزي بيقول كده. حلوة جدا كلمة مش بزرار دي. أقول لك بقى في دراسة حديثة قالت حاجة عجيبة جدا، وخلينا احنا طالما احنا في الصلاة دلوقتي فخلينا في الصلاة. قالت احنا عندنا حاجة اسمها التفكير العميق. ماشي؟ يعني ايه تفكير عميق؟ انت التفكير عندنا مستويات. هو طبعا مشهور بالديب ثينكينج عشان فهو التفكير العميق ده اللي هو ايه؟ اللي هو بتوصل لمرحله من ال يعني ايه التفكير بعمق. طيب لو انت في التفكير العميق وبعدين اتى مشتت فشتتك عن التفكير العميق ده، عشان ترجع تاني تخش في النقطه بتاعت التفكير العميق، في دراسات اتعملت حديثه بتقول ان ممكن المده دي تصل ل 23 دقيقه. يعني مجرد مثلا انا بشتغل وعاوز اركز في حاجه، والحمد لله وصلت لنقطه التركيز اللي انا عاوزها، مجرد ما يجي لك اشعار على الهاتف فبصيت كده، انت خرجت بره. انت مش خرجت بره التفكير، خرجت بره التفكير العميق اللي هو انا وصلت له اول مره بعد حوالي 23 دقيقه. هي 23 دقيقه دي ده الايه الحد يعني الماكسيموم. انما في ناس بتوصل لل 23، يعني ممكن نوصل له قبل كده ممكن. بس ممكن نوصل ل 23 دقيقه مش عارفين نوصل للنقطه دي تاني. فيعني حلوه فكره ايه حته اللي هو ايه التفكير العميق اللي انت قلتها دي. طب نربطها زي بالصلاه، يعني خلينا بقى يعني هو اول ايه حاجه عمليه عشان المفروض تقال في الاخر، بس يلا نقولها دلوقتي. يعني ايه الحل؟ خلينا من الحلول يا جماعه، خلينا من الحلول اني مع الاذان ابقى في المسجد والتليفون مقفول. يعني خلي فتره بين الاذان والاقامه هو تحصيل او ايه، عاوزين نصل ان مع الله اكبر اكون دخلت او اقتربت من الدخول في ايه منطقه التفكير العميق دي. الحاله دي مش هنوصل لها بان احنا قاعدين بنبص في السقف وفي نقوشات المسجد، لا مش هنوصل لها بكده. هنوصل لها ان احنا بنحاول نستحضر حاله ايمانيه من الاذان. انا قاعد في المسجد قفلت تليفوني مش هيطلع من جيبي، وابقى واعي لده. واعي لايه؟ ان تطليعه التليفون مش هي ثانيتين، لا هي فصلتك عن حاله عشان ترجع لها ممكن تاخد تلت ساعه.
صح. يعني بص لها بالمنظور ده، فكره اني طلعت فتشتت، طب عاوز ارجع تاني للايه، اقترب من الحاله اللي مع التكبير اللي هو بقى بنسمعه. انت عارف لما نسمع احوال السلف كده يقول لك ايه، اللي بيصلي وبيته اتحرق وما ادريش، الناس دخلت طفت وبتاع، وبعدين خلص فيه يا جماعه الحيطان سودا وبتاع، لا ده البيت كان بيتحرق، كان بيصلي والسقف وقع ولا دغته عقرب، التاني اللي قطعوا له رجله. هو يعني بيوصلوا الحاله فعلا ان هم بينعزلوا. على فكره الحاله دي يعني هم بيسموها الايزوليشن دي، في حاجه اسمها ديجيتال ايزوليشن. يعني ده مصطلح بيتكلموا عنه دلوقتي، ان هو انك بتنعزل رقميا، وده احنا كلنا بنشوفه. يعني اللي ممكن انت دلوقتي ايه ديجيتال ايزوليشن، اللي هو انت حضرتك قاعد بتعمل حاجه معينه، حد يكلمك ما تردش، انت بلوكد، مش شايف اساسا، مش سامع حاجه يعني. ده كلنا بيعمل كده. انت هم الحاله دي بيسموها كده ديجيتال ايزوليشن. انت وصلت لحاله انك انعزلت رقميا. هو ده انعزل ايمانيا، انعزل صلاتيا، كده انعزل قرانيا، قاعد بيقرا قران فهو مش معانا. بيوصلوا لحاله حاله الانعزال دي. وخلي بالك يعني دي حتى مثلا بيرعوها في حاجه غريبه جدا. انت عارف هنرجع تاني للشرع، بس يعني اسئلتك انت بتفتح حتت حلوه. عارف الاسعافات الاوليه؟ اي حد خد اسعافات اوليه معروف كده ان الاسعافات الاوليه فيها ايه، 3 ألف لازم يتعملوا. يعني ايه الاول 3؟ يعني انت دلوقتي راجل ماشي، لقيت واحد خبطته عربيه واقع في نص الشارع، وانت راجل متدرب، يعني هتعرف تنزل تتعامل لغايه ما تيجي الاسعاف تشيله. بتوع الاسعافات الاوليه يقول لك لا ما تنزلش. تنزل فين؟ في 3 ألف تمشيهم بالترتيب كده. ايه هم ال3 ألف دول؟ او تريبل سي لو بالانجليزي، خلينا في العربي. ال3 ألف ايه هم؟ اللي هو امن، اتصل، اسعف. شوف اسعف جت فين؟ في الاخر خالص. طب احنا ايه اللي يهمنا؟ امن دي. بتوع الاسعافات بقى يقولوا لك ايه؟ يقول لك ما فيش حاجه اسمها ايه الحق يا جدع فتروح نازل، لا. يقول لك امن الاول. يعني ايه امن؟ يعني مثلا هم يستخدموا اللفظ ده، يقول لك لو لقيت واحد واقع في نهر الطريق، اللفظ ده هو بتوع الاسعافات يستخدموه، ما تنزلش لنهر الطريق الا لما الطريق يقف. ما تنزلش. طب الراجل هيموت، يموت. بيقولوا لك كده لما بتدرب اسعافات، يقول لك يموت بدل ما 2 يموتوا. ما تنزلش نهر الطريق غير لما الراجل يقف، لما الطريق يقف. كنت اقول لك لما الراجل يقف، كنت اقول مره لو الراجل وقف مش هنزل انا. طيب ليه بقى؟ ليه؟ من الاسباب انك ممكن تخش في حاله الانعزال دي اللي هي الايزوليشن دي. انك لما هتبتدي تسعف هتخش في مرحله التفكير العميق، التركيز القوي جدا اللي بيه او اللي معاه انت هتنعزل عن اللي حواليك. هقول لك قصه عجيبه جدا. انا خدت فيرست ايد، يعني خدته 2 أو 3 تدريب. فمره من المرات دي المسعف اللي كان بيدينا، هو دكتور ومسعف، حكى لنا حكايه حصلت له هو شخصيا. ده راجل بقى ايه، دكتور ومسعف وبيدي دورات. يعني ال3 ألف دول عنده يعني ايه، مسلمات، زي الدي ان ايه كده، يعني حاجه ما. هو كان هيموت. قطر ابو قير هنا في اسكندريه قبل ما يتشال بقى، هو خلاص. قطر ابو قير، واحد واقف بين العربيتين باين وقع، فايه القطر فرم وحاجه زي كده يعني. القطر وقف فرمل، الناس الحق يا جدع الحق ده معدي. فلقى الموضوع بيقول ايه، انا اللي قدرت اعمله انا دخل ايدي كده لقيت ايه في نبض، فابتديت اتعامل مع الحاله. بيقول ما دريتش بنفسي غير واحد بيرفعني ويرميني بره. ليه بقى؟ انت متخيل ايه اللي حصل؟ قطر تاني جاي هيدوسوا، بس ايه اللي حصل؟ قطر جاي، الناس بقى بتحكي للراجل ده المسعف ده، بتقول له القطر جاي مولع النور، عمال يولع الفلاش النور بتاعه ويدي السرينه. انت عارف سرينه القطر دي عامله ازاي؟ ايوه، بيضرب سرينه وهو مش سامع. فابتدت الناس تزعق له الحق ابعد اجري، مش سامع. فواحد راح داخل في اخر لحظه شده ورماه. وصل لحاله الحكايه اللي بنحكيها دلوقتي دي واحد معاصر يعني عشنا وسمعناه وهو حصلت له ده. يخلينا عارف انت لما تستبعد اللي بيته اتحرق وما حسش، واللي يعني لا ما هو لا احنا دلوقتي بنتكلم ايه بقى؟ احنا ما بنتكلمش كمان ان في حاله ايمانيه ربنا سبحانه وتعالى، فيوضات من الله سبحانه وتعالى كمان، يعني فوق العلم بيتكلم عنه. لا ده في معاني ايمانيه يعني. فما نستبعدش
ان بيته يحرق ما يحسش ان بيته اتحرق. مم. ف نرجع بقى تاني للخشوع بقى. فالخشوع اول ضد شرعي يعني للتشتت. فالله عز وجل امر بالخشوع في الصلاه ونبه على معان بها تحصل الخشوع. مم. فاحنا كان السؤال ايه اسباب التشتت؟ مم. فدي خدتنا عن اللغو ومعرضون. يبقى اول سبب للتشتت ان احنا منغمسين في اللغو، مم. فلازم نتشتت. انت هنا حضرتك ربطت ما بين اللغو، الانغماس في اللغو، والتشتت في الصلاه اللي هو الخشوع، اللي هو عدم الخشوع في الصلاه. لا انا دلوقتي بسحبه على الحياه كمفهوم بقى. عام بقى. طبعا تمام. لان كل حاجه ليها اسقاط رقمي، فبدل ما نفصل الاثنين لا يعني ندخلهم في بعض بقى. لما بنيجي نقول البعد عن الملهيات، البعد عن اللغو، مم. فاحنا بنقصد البعد عن الملهيات الحسيه الحقيقيه الواقعيه اللي في الدنيا، والملهيات الرقميه. مم. احنا التحدي الكبير دلوقتي ايه؟ اني يعني زمان لما اقول لك ابعد عن الملهيات تقول لي خلاص انا هقعد في بيتي. وده حديث النبي عليه الصلاه والسلام، واللي ساعك بيتك. وليسعك بيتك. النهارده انت في البيت والملهيات معاك في البيت، انت في اوضه النوم والملهيات معاك في اوضه النوم، انت في الحمام والملهيات معاك في الحمام. فبلاش انت معتكف في الحرم مم. وملهياتك معاك في جيبك. الحرم. مم. فده تحدي كبير احنا عايشينه، ولازم نعرف نديره، لازم نعرف نتعامل معاه. يعني لازم نطلع من الحلقه دي ان شاء الله باذن الله عارفين ندير الملف ده، لان الفشل في اداره هذا الملف يعني خساره العمر. فالموضوع كبير، الموضوع مش هزار ومش سهل. فيبقى اول سبب بيودينا للتشتت هو الانغماس في الملهيات، الانغماس في اللغو، الانغماس في المشتتات. مم. فكان زمان في مثل عربي يقول ايه؟ من اخصب تخير. يعني ايه؟ يعني لما تخش على ارض خصبه والراجل معاه شويه معيز ولا شويه ابل، يتخير بقى، والله ارعى في الحته دي، لا في الحته دي، لا في الحته دي. من اخصب تخير. فكان بعض الدعاة المعاصرين يعني كان يقول لك ايه؟ اجد هذا المثل ينقلب علي، من اخصب تحير. يعني لما الاقي معاني كتير عاوز اتكلم فيها ابتدي اتحير اتكلم في المعنى ده ولا المعنى. فنفس الكلام ده ممكن نسحبه على انك لما يبقى في قدامك حاجات كتير قوي، اصناف كتير قوي، هتحتار، هتلاقي عقلك مش ثابت على حاجه واحده، مش عارف تركز في حاجه. مم. فده اكبر سبب لتشتت الناس. من اسباب التشتت اللي برضو لها يعني ذكر في الشرع يعني، او في التراث الاسلامي. يعني الشرع هنا لما اقول شرع ممكن قران او سنه او اثار عن السلف. لو تفتكر في اول حلقه قلت لك ايه؟ ان ممكن واحد يبقى عنده تشتت في الافكار، ممكن واحد عنده تشتت في الهم، في الهمم، او في الهموم. مم. تشتت في الهموم يعني ما عندوش هم واحد. مم. واحد عنده تشتت في المشاعر. التشتت في الهموم ده جه في حديث قال صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم. من جعل الهموم هما واحدا هم آخرته كفاه الله هم دنياه، ومن تشعبت به الهموم في أحوال الدنيا لم يبال الله في أي أوديتها هلك. لفظ تشعبت ده نص صريح. به الهموم. ده واحد عنده تشتت في الهموم. يعني انت عاوز يا فلان؟ يقول لك انا عاوز الجنة و3 مليون جنيه وشقة مش عارف في الحتة الفلانية وعربية ايه وزوجة ايه والكارير بتاعي ايه والمش عارف. اهو ده واحد عاوز في الاول بس هو تشعبت به الهموم. يعني هنا النبي عليه الصلاة والسلام ما قالش يبقى همك الآخرة وشوية دنيا، لا احنا مش جايين بقى، احنا هنبتدي نجلد. حديث النبي واضح عليه الصلاة والسلام، ما فيهوش هنا يا جماعة، ما فيش مواربات، ما فيش مواربات. همك الآخرة لا ما فيش وي، همك الآخرة. طب يعني يا شيخ الدنيا؟ لا انت عارف بقى لو همك الآخرة انا بضمن لك الدنيا. هو انت مين يا شيخ؟ لا هو مش انا اللي بضمن، هو النبي عليه الصلاة والسلام ضمن لك الدنيا صلى الله عليه وسلم. أتته الدنيا وهي راغمة هتجيلك صح. بس خلاص يبقى هم الآخرة عشان تجيلي الدنيا، ما انت كده همك الدنيا برضه. لا يعني همك الآخرة فعلا، خلي همك الآخرة.
ده حديث النبي عليه الصلاة والسلام. عليه الصلاة والسلام. قال من جعل الهموم هما واحدا هم آخرته. مفيش هم تاني. مم. طب آخروي، أول ما تحط وي دي أنت دخلت مشتت، مم. أنت اللي دخلته بإيدك. كنا سألنا سؤال مش فاكر هنا ولا يعني، بس إن شاء الله نكون سألنا هنا برضو في حلقة التحرر من حاجة، يعني مش فاكر إيه، بس يعني هتلاقيها إن شاء الله نكون سألنا يعني. دوروا عليه. كنت أصلا دايما بسأل السؤال ده للشباب، بقول لهم من الأكثر تحررا، الغني ولا الفقير؟ فكان الشباب ترد تقول إيه؟ طبعا الغني. أقول لهم لا، الفقير. فقير. ليه بقى؟ لأن الغني في كل بند في حياته هو غرقان في تفاصيل، غياب تفصيلة واحدة منها تعكر عليه صفو الحياة. كنت أضرب لهم مثال بالعربية يعني غني وعن الفقير هينزل، عدى ميكروباص هيركبه، عدى أتوبيس هيركبه، ما لقاش هياخد توك توك، ما لقاش هيمشي على رجله. الغني عنده اختيارات اصلا كتير. الغني خش في تفاصيل حياته. العربية يعني خد بس البند ده، بند العربية، عشان يحسن سيرها. يعني عربية يعني أنا يعني ما يتعكرش حياتي. ما هو خلي بالك الغني بعد شوية خلاص اتعود على نمط حياة معين، فبتلاقي صعب جدا ان هو يعني يغير. بند العربية ده محتاج ايه بقى؟ محتاج بنزينة، وواحد بتاع بنزين، وواحد بتاع كاوتش، وميكانيكي، وكهربائي، وبتاع تكييف، ده في بند واحد. ولو اي واحد من دول يعني اختل ولا حصل فيه حاجة تعكر صفو حياة الغني ده. قول ده بقى في كل بند. هو ده اللي بيحصل. يعني دي مشتتات. يعني ايه مشتتات؟ يعني هو قاعد كده سمع ان ايه ده في ازمه في البنزين ومع ضرب مش عارف ايه وايه ممكن يحصل، يعني نقص في الامدادات البتروليه. ده لسه ما حصلش. يبتدي يحصل له ايه؟ يدخل الصلاه هو بيفكر في ايه؟ في بنزين العربيه. فتزيد عليه المشتتات. الدنيا اكبر مشتت بكل تفاصيلها، وده موجود في كلام السلف، بس يعني موجود في كلام النبي عليه الصلاه والسلام. عليه الصلاه والسلام. اللفظ تشعبت. طب انا معلش، انا في حته احنا هنتكلم عن الحلول في الاخر، بس انا في الحته دي مثلا محتاجه ان احنا على طول انه ايه العلاج. يعني ما كلنا بنقع في نفس الموضوع، ودي حياتنا، يعني تفاصيل حياتنا اليوميه بنغرق فيها. علاج الانغماس في الدنيا، الانغماس في التفاصيل ده ان شاء الله عاوزين بقى 2 بودكاست عشان نحل علاج مشكله الدنيا. يعني لا هو فعلا اصل ده موضوع كبير. يعني علاج الدنيا ده، علاج حب الدنيا ده التحرر من الدنيا. ممكن الحلقه الجايه نعمل تحرر من الدنيا ان شاء الله. العلاج الكبير يعني احنا مش هنعرف نخش في تفاصيل العلاج، بس هو العلاج الكبير فعلا انك تجتهد ان يكون همك الاخره. فالدنيا بقى يعني مشيت عدل، مشيت ما يعني ما مشيتش يعني انا همي الاخره. دايما يعني برضه بضرب يعني للشباب المثال ده، اللي هو النبي عليه الصلاه والسلام اللي خارج من بيته عشان ما فيش اكل وجعان، وبعدين هو ماشي الى ابو بكر رضي الله عنه خارج من بيته ايه، قال بيسال النبي عليه الصلاه والسلام فين له جعان، قال له انا كمان والله جعان، انا خارج عشان جعان مفيش حاجه في بيتي. شويه لقوا عمر رضي الله عنه برضه نفس الكلام. ده بسمى انا الحادثه دي خروج الثلاثه العظماء. الثلاثه خرجوا من بيوتهم جعانين مش لاقيين اكل. يعني الدنيا تمشي زي ما تمشي، الهم الاخره. فده هو العلاج الكبير. يعني تفاصيله بقى لا، ده محتاج يعني كلام كتير يعني. فده سبب تاني من المشتتات، اللي هو ان احنا بنفتح بايدينا الدنيا على، ونرجع بقى تاني نقول فتح الدنيا قد يكون فتحا حسيا، وقد يكون فتحا افتراضيا رقميا. يعني انت اللي بايديك رحت عملت فولو للبلوجرز اللي بيسافروا وبيتنططوا من هنا لهنا، والفود بلوجرز اللي بيعرضوا المطاعم واللي مش عارف ايه، الاكلات اللي كنت ممكن تعيش وتموت ما تعرفش انها موجوده في الدنيا اصلا. انت اللي عملت ده بايديك. والموضه والاكسسوارز للبنات انت اللي عملت ده بايديكي. فما تجيش بعد كده تقول لي مش لاقي قلبي. هتلاقي قلبك فين يعني؟ ما هو انت داخله صلاه، قبل ما تدخلي الصلاه كم الصور اللي انطبعت في القلب، اللفظ الشرعي بقى اللي ورد عند ابن القيم وعند ابن الجوزي،
كم الصور اللي انطبعت في قلبك وفي قلبك قد ايه؟ هنلاقي خشوع في الصلاه، وهنلاقي عين باكيه، وهنلاقي فين ده؟ هيجي منين؟ مم. ف دي اسباب للتشتت موجوده.